السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير متابعي فريق شبكة الكفيف التقني العراقي، حياكم الله جميعا، ونرحب بكل من يستمع إلى هذا الشرح ويتابعه على قناتنا في اليوتيوب، وتحياتنا لكم. عندي بهذا الشرح فد شي ما أدري إذا أحدكم يعرفه لو لا، بس أنا شفت شغلة حلوة وحبيت أشاركها وياكم. طبعا طريقة تحميل أي شيء، يجيك رابط من ال Drive. احنا نعاني بهاي السالفة، إذا يجينا رابط على Google Drive، إذا يجينا رابط على Google Drive ونريد نحمله بالايفون وما نقدر، ماكو اي برنامج تحميل، لكن ال Drive هو بتحميل، وراح نشوف طريقة التحميل بال Drive وراح تشتغل بطريقة حلوة جدا. Wi-Fi bars. Corey network. Audio share. Shortcuts. زين. الإجراءات صفحة 2 من Messenger. Face. Messenger. WhatsApp. راح الإجراءات نفرض المتوفرة. انه ندخل للواتساب رسالتك. وجانا رابط HTTPS. Drive. Google.com. Open. I. يوسف. هذا Drive Google، راح ندخل على الرابط ال Drive هذا. HTTPS. Drive. Google. نوع الملف غير متوافق. Drive. نوع الملف غير متوافق. نوع الملف غير متوافق، ودانا وين؟ What's Drive? مبدل التطبيق. Drive. أشد. Drive. نشط. Drive. الإجراءات. اوكي. المزيد من المزيد. Recorded. إغلاق. إغلاق. تمام. هذا برنامج. Recorder setup. X. عنوان. اريد احمله، ايش اسوي؟ المزيد من الخيارات. زر. المزيد من الخيارات، انقر عليها. المزيد. Recorder setup. ونروح. التفاصيل. إضافة. أرسال النسخة. الحصول على الرابط. أرسال النسخة. طبعا زر. هذا لأن من ال Drive مالتي فطلع لي الحصول على الرابط. فتح فيه. زر. فتح فيه، راح ننقر على فتح فيه. ايش فتح راح فيه. يطلع لنا؟ تنبيه. يتم الآن تنزيل recorder خط أفقي 6. إبز. الغاء. يتم التحضير للتصادير. عنوان. التحضير. تمكين الآن مشاركة. نزل الملف حجمه 1 ميجا. Gmail. Drive. Gmail. هاي طلعت Drive. لنا Message. البرامج استيراد هنا. مسألة. مثلاً. Charade. استيراد باستخدام التليجرام. استيراد باستخدام. IEC Drive. استيراد باستخدام. ولي EDM. استيراد باستخدام. تطبيق. iFile Organizer. استيراد باستخدام. Dropbox. استيراد باستخدام مايل. استيراد باستخدام ملفات. استيراد باستخدام ملفاتي بلس. ملفاتي قابل بلس. للتحريك. تم لمخ- اوكي. ودي ملفاتي ملفاتي تنبيه. بلس. خطأ. مدير الملفات لم يتمكن من فتح الملف. اوكي. اوكي. زر. اوكي. الظاهر ملفاتي شبكة. انه Correct. 4 من 5 شرائط. اوكي. Drive. نشط. مبدل التطبيق. Drive. نوع الملف غير. فتح فيه. أنشأ. فتح فيه. زر. فتح فيه. فتح. تنبيه. التحضير للتصادير. عنوان. يتم الآن تنزيل recorder خط أف. WhatsApp. G. Drive. استيراد باستخدام. EDM. زر. استيراد باستخدام. iFile Organizer. زر. قابل للتحريك. iFile تم لمخ- Organizer. iFile. Files. Search. Videos. Audios. Pics. Docs. All. New. File. Set ready. D. File options. زر. Set ready. DL. Softec.net. Download. Maximize. File name. Play. زر. 0. 0. 0. Matthew. Setting. Playlist. Viewer. Set up. New. Soft music. Set ready. DL. New. Pics. Search. حط. Pics. Video. Audio. Pic. Doc. All. Doc. Pic. Audio. Video. Audio. Pics. Docs. All. عنوان. All. New. File. Set ready. File options. New. Soft music studio. 3. Settings. Play. Viewer. تم. Sources. علامة التبويب. تم الاختيار. 4 مسافة. Corey network. عنصر الشريط. لحظة، نشط. لحظة، مبدل التطبيق. ودي بالاي دي ام أرسال النسخة. أفضل. فتح فيه. أرسل. هو فتح فيه. أنت زر. فتح فيه. شنو تعتمد تنبيه. على التحضير للتصادير. عنوان. مدير ملفات WhatsApp. G. مضبوط Drive. عندك. مسألة. Charade. استيراد إما باستخدام. شريط IEC Drive. أو استيراد باستخدام التليجرام. استيراد باستخدام. EDM. زر. قابل هذا للتحريك. ال تم EDM. الاختيار. EDM. No active. EDM. Downloads. Add. No act. Freeze. More. Documents. واحد. Play. Documents. Documents. على تم الاختيار. Documents. More. Prop. Bar list. Bar descending. Side. تم. Date. Imports. 2. Imports. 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 Imp. Doc. Prop. Bar. Bar. Side. تم. Date. J. 36. J. 7. Cap Y. فرق. Recorder setup. هذا. 1.1. MB. هذا البرنامج. Recorder setup. اوكي، النقل هسه عندي على التليفون. وايد طريقة تنفع إذا مثلا أنت Audio share. نشط. شنو تم مثلا الاختيار. اجاك شرح أو شيء ردت ترفعه على اليوتيوب، ما عليك سوى أن تسوي هاي الطريقة وتوديه إلى ريكوردر اتش كيو، وهاي الطريقة مجربة طبعا. توديه إلى ريكوردر اتش كيو وتحوله إلى الصوت، وبعد ذلك ترفعه تحوله إلى فيديو عفوا، وتحوله إلى اليوتيوب. كنت معكم في الشرح أخوكم يوسف العزو، تقبلوا كافة التحايا مني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ولا تنسوا اللايك والاشتراك بقناتنا وتفعيل الإشعارات ليأتيكم كل ما هو جديد. تحياتي لكم وإلى اللقاء.